السلام عليكم مشاهدينا الاعزاء ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد. معكم ديليس ماجده. اليوم غنشارك معكم واحد ليفيغين او تحليه اللي كتجي خطيره وزوينه بزاف بزاف. مكونات بسيطه والاهم انها بنينه وكتوجد في واحد الوقت وجيز وزوينه للوليدات، المناسبات، الاعياد الميلاد، اننا نديروها ديسير. كنتمنى هذه الوصفه ديال اليوم تنال الاعجاب ديالكم. دائما كنقول لكم ما تنساوش تبارطاجيو مع العائله والاحباب باش تعم الفائده، وكنقول لكم ضروري اكيد انكم خصكم تجربوها لحقاش كتجي زوينه بزاف. انا هذه المعتمده عندي، هذه التحليه هذه كنديرها بزاف للوليدات في المناسبات. كنتمنى تبعوا الفيديو من الاول حتى التالي، ونخليكم مع بقيه المقادير وفرجه ممتعه. بسم الله على بركة الله. عندنا في المكونات اللي غنحتاجو اليوم ان شاء الله هاد ليفيغين او هاد التحليه اللي غندير ان شاء الله. ما غنقولش بارده لحقاش الحال بارد، ما نديرهاش في الثلاجه. نبداو على بركة الله في المكونات اللي غنحتاجو اليوم ان شاء الله. عندنا اطرو ديال الحليب، دائما كتبقى حسب عدد الاشخاص والكميه اللي بغينا. انا اطرو الحليب كل كاسرون درت فيها نص سيطرون، كي كتشوفوا هكا نص سيطرو هنا نص سيطرو هنا. نبداو باول حاجه بسم الله. ناخذ السكر، دائما السكر كنديرو حسب الذوق. انا غنستعمل هنا جوج د المعالق ونص، وحتى في الكاسرون الثاني جوج د المعالق ونص. ما بغيتهمش يكونوا حلوين بزاف هاد ليفيغين او التحليه ديالنا. غادي ناخذ هاد الكاسرون هذا غندير فيه الفاني، نكهه الفاني. كنديرو الشاصيه ولا راس معلقه د الفاني. انا عندي هاد المعلقه هكا صغيره، والفاني دائما كناخذ الحك ندير واحد راس معلقه. بالنسبه للاخر غادي نكهوه بالشوكولا غيش سوداء والكاكاو، يعني ما غنحتاجش انني ندير له شي نكهه. بالنسبه غادي ناخذ غنضيف عليه هذا جوج المعالق ونص كبار ديال النشا او 3 المعالق يكونوا ما عامرينش. انا ندير هنا جوج معالق ونص، نفس المقياس نفس القدر غادي نديرو في نفس لي كاسرون. هما جوج المعالق ونص، وتا هذا غادي ندير له جوج المعالق ونص ان شاء الله. وتا هذا سمحوا لي الكاميرا ما عرفتش مالها عاوتاني. تا هذا نفس القياس جوج المعالق كبار ونص. ما عندناش الغرض بها انها تكون ثقيله، خصها تكون ما تكونش خفيفه بزاف وما تكونش ثقيله. اللي بغى يستعمل كريم باتيسري يستعملها ماشي مشكل، حتى الكريم باتيسري وافيه بالغرض. وبالنسبه لهذا اللي ما درتش فيه الفاني غادي نستعمل فيه معلقه ديال الكاكاو المر، النوعيه الجيده دائما باش يجيني على طيبه الكاكاو. وغادي نوضع هاد العناصر بجوج بهم في كاس فوق البوطه عفوا مع التحريك. نطيب الاولى ونحطها على جانب، عاد نطيب الثانيه، او يكون شي حد كيساعدني باش نحرك هنا وهنا، حيت لا خليت كل وحده درتهم جوج بهم دقه وحده فوق النار وحركت هذه وخليتها لي غادي تلصق ليا. كي كنعرفوا ان النشا ولا كريم باتيسري او نشا الذره دغيا كتشرب لنا الحليب وكتقال كتعقد. انا غنبقى مستمره مع التحريك حتى نكمل ان شاء الله، وندوز للاخرى ان شاء الله باش نوريكم الطريقه الاخرى. بعد ما ها هما طابوا ليا كنخليهم باقيين سخانين على هذا الشكل هذا. قلت لكم طيبت وحده بوحده. بالنسبه لهذه اللي فيها الكاكاو شتيو كيعقدت اكثر من الثانيه اللي فيها الفاني. غادي ناخذ معلقه كبيره ديال الزبده، غندير النص هنا والنص هنايا. طبعا الزبده سبيسيال ديال الاكل. وغادي نحرك مزيان، عاد نزيد الشكلاط بسم الله. سمحوا لي راه الدخان طالع، ولكن هذه العمليه كتبغي هكا وكتبغي شويه السرعه التحريك باش نزيد عليها الشكلاط. علاش درنا الزبده ديال الاكل؟ باش كتعطينا اللمعان لديك التحليه ديالنا او مهلبيه. بالنسبه لهذه اللي فيها الكاكاو غنزيد عليها شوكولا غيش. بالنسبه للشوكولا غيش
درت انا هذا ديال الصديفات. عندي هنايا 50 غرام ديال الشوكولا غيش باش نعطيكم العبار بالضبط. كنديروها ما حدا سخونه، كنديروا له هكا. وهذه عندي 50 غرام ديال الشكلاط بيض. ما متوفرش عندي الشوكولا غيش، حاولت ندير البديل الشوكولا حتى هو 50 غرام، قطعته طريفات نحطو على جانب هكا. وغادي نحرك حتى يذوب ليا هاد الشكلاط في هذه اللي فيها الفاني، كتجي بنينه بنينه بزاف الصراحه. وتا هذه اللي فيها الشوكولا غيش السوداء حتى هي نحركها على هذا الشكل هذا. طالعه منها واحد الريحه مزيانه، ديك الشوكولا غيش كيعطيها واحد النكهه زوينه. حتى في الشوكولاته البيضاء غيش حتى هي اللي كانت متوفره، انا تسالت ليا كانت عندي وعمرت بها واحد الكاطو صافي ما بقاتش ليا، من قلبت عليها ما لقيتهاش، ودابا البرد كي تنعرفوا. وهذه حتى هي دابا فيها الشكلاط. دابا ندوزو للمرحله التاليه اللي هي غنديرو في الكويسات ديال الزاج او نديرو في الكويسات ديال لي فيغين، باش نحصلوا على واحد التحليه اللي تكون راقيه وزوينه وكتوجد في الحين، كتوجد زوينه في الحين. بالنسبه لهاد لي صوص بجوج ممكن اننا نقدموهم هكا سخانين يتكالوا في هاد البرد. الا بغينا نقدموهم سخانين كنقدموهم، كنديرهم في زليفات والتزيين كيبقى حسب الرغبه. ممكن نديرو فوق منهم باستا اي بسكوي ولا نخليهم هكاك. ممكن ناكلوهم هكايا سخانين في هاد البرد لا بغيناهم، كيتقدموا على شكل شوكولا شو. يعني ان شاء الله حتى هو غادي نحضروا معكم ان شاء الله في شي حلقه حتى هو. دابا ندوزو للكويسات ان شاء الله باش نوريكم شنو غندير فيهم. نحط هادو على جانب يبردوا شويه ان شاء الله وعاد نديرهم في الكويسات. دابا غادي ندوزو للمرحله كي قلت لكم، نقرب لكم الكاميرا. المرحله اللي غادي نديروه في الكويسات هاد لي فيغين او التحليه ديالنا. بالنسبه انا كقاعده غادي نديرو في هاد الكويسات هادو اللي كتشوفوا اي حاجه بغيتو ديروا فيها. وغندير في هاد الكويسات ديال لي فيغين كي كتشوفوا هكذايا. هادو راه متوفرين كيتباعوا عند مالين اللي كيبيعوا مستلزمات الحلويات. حتى الثمن ديالهم تيكون مناسب وكيختلفوا من شكل لشكل. كاينين كاريين، كاينين مدورين، كاينين طوال على هادو، كاينين صغر منهم، كاينين كبر، كيبقاو حسب الرغبه. هادو هما الكيسان اللي غنستعمل فيهم ان شاء الله اليوم. بالنسبه كقاعده اللي غندير في التحت ديال الكاس، خديت بسكوي. انا خديت هاد الشكل هذا، ما بغيتش نذكروا لي مارك. كنحيدوا منه ديك الكريم اللي كتكون فيه. انا بالنسبه لي خديت هذا اللي فيه الكحل هنايا، شوكولا كحله، كريمه كحله، كنحيدها كنبشروها بواحد الموس ودرتو في بلاستيك غذائي وطحنتو بالدلاك هكايا. كديروا غير بالدلاك، غير بيديكم هكا ولا تضربوه تخبطوه بالدلاك حتى كنحصل على هكايا، باش ملي كنكونوا كناكلوا التحليه كنحسوا بديك القرمشه ديال هاد البسكوي. غادي ناخذها وغادي نديرها في التحت ديال الكاس. بسم الله هكا على هاد الشكل هذا. غندير واحد الكميه هكا على هاد الشكل هذا. هنا استعملت 2 معلقات حيت هاد الكيسان عندي غارقين، وهنا غنستعمل غير شويه هكا على هاد الشكل. في هاد الكويسات ديال لي فيغين غنستعمل هاد الشكل وهاد الشكل هكايا. وغادي ناخذ دابا غادي ناخذ هاد التحليه ديالي، الكريمات اللي خدمت، هاد لي صوص البيضه والكحله. غادي نبدا بالبيضه هي الاولى. بسم الله. غادي نبدا بالبيضه هي الاولى، غادي نحطوها هكا. وغادي ندوز ناخذ الصلصه السوداء. الصلصه السوداء كي كنشوفوا اننا عقدت اكثر من البيضه. علاش عقدت لي بزاف؟ حيت فيها الكاكاو. وغادي ندير ليها هكذا، كنحاولوا نثبتها وكنبقى مستمره هكايا. كندير وحده معلقه هكا ومعلقه هكا حتى كنكمل. كنعمر هاد الكويسات راه تبارك الله كيهزوا كميه كثيره. حاولوا انكم ما طيبوهاش حتى تعقد، ما تكثروش البودره د النشا هكذا على هذا الشكل هذا. وغادي نثبتها هكا حتى نكمل الكميه ديالي باش كيجيني طبقات هكا على هذا الشكل. نحاولوا نقادوها، نعطيوها شويه د الخاطر باش نحصلوا على شكل مزيون في الوجه.
ها هي دي هانتوما كي كتشوفوا، ها هي فيها طبقات، غنحطها على جانب. غادي ناخذ هذه حتى هي بنفس الطريقه. كندير انا الصلصه البيضاء هي الاولى، حيت عندي البسكوي في الماغو، وغادي ندير الصلصه اللي بالشوكولاته السوداء حتى هي بنفس الطريقه هكذايا. دائما كنحاولوا نثبتوا هاد الكريمه نقادوها. وغادي ناخذ عاوتاني شويه ديال الكريمه ديال الصلصه عفوا بيضاء، وغنديرها هكا. وكيبقى دائما تزيين حسب الرغبه. كي كنقول لكم نبقى مستمره هكا حتى نكمل هاد لي فيغين او التحليه ديالنا اللي كتجي مزيونه وكتوجد في الحين. والاهم انها بنينه بنينه حتى هي ما فيهاش شي مكونات وصحيه هكا للوليدات. ممكن اننا نقدموها هكا سخونه كي قلت لكم، ممكن نقدموها وهي سخونه. ها هي بنفس الطريقه هانتوما. نبقى مستمره هكذايا حتى نكمل الكميه ديالي كامله. حاولوا تثبتوها. غادي نخليها تتبرد شويه. دائما كي كنقول لكم التزيين كيبقى حسب الرغبه. ونكمل ان شاء الله بهذه الطريقه. نتوما شوفوا كي كتجي هكايا حتى نكملها كامله ان شاء الله ونتلاقاو. كان هذا هو الشكل النهائي ديال هاد التحليه او لي فيغين ديالنا بعد ما كملتها. نتوما شوفوا كي كتجي طبقات البسكوي، الصلصه البيضاء السوداء البيضاء، كتبقى حسب الرغبه. ها هما اللي درتهم في لي فيغين الصغيورين. شوفوا كي تيجيو فنين. كي قلت لكم التزيين كيبقى حسب الرغبه. خليتهم بردوا شويه. بالنسبه خديت الكريمه ديجا عندي طالعه، درتها في البوش ودرتها في هذا لودوي هذا. هذا غير صغير عندي ديال الزواق ديال هكا لي كاب كيك او شي حاجه. غادي ناخذ هذه بسم الله. غادي ندير ليها غير هكذا هكا على هذا الشكل هذا. نتمنى تكون واضحه. دائما التزيين كيبقى حسب الرغبه وحسب الموجود اللي عندنا. الحمد لله كل شيء موجود، الحمد ربي نشكروه. سمحوا لي هكذايا على هذا الشكل هذا. وغادي ناخذ حبيبات من البيبيت شوكولا اللي كيكون غيش. هانتوما كي كتشوفوا. وغنديرو هنا في الوسط. ها هو الشكل ديالها. هذه غنقدمها هكا. وبالنسبه للاخرين المهم كي قلت لكم التزيين غيبقى حسب الرغبه. البسكوي اللي درت هنا لتحت غادي نديرو هنايا هكا على هذا الشكل هذا هكايا. وغناخذ واحد جوج ديال لي بسكوي وغادي ندير لهم هكا نركزوهم. هادو بالنسبه كيتقدموا هكا غير للضيوف ولا للوليدات. اما الا كانت شي مناسبه ديال عيد ميلاد ولا شي حاجه ما يمكنش نديرو كيسان هكايا. كنحاولوا نديرو هاد جوج طابل هكايا وغادي نقدمو حتى هو هكايا. وكان هذا هو الشكل النهائي ديال هاد التحليه اللي درنا. ها هو كلها. وباش زينتو دائما التزيين كيبقى حسب الرغبه وحسب الموجود كي كتشوفوا. ها هو كل واحد وباش زينتو. بالنسبه لهاد لي فيغين الصغيورين هادو درت لهم بيبيت شوكولا غيش، وهادو زينتهم بالكريمه اللي عندي مخفوقه، ودرت لهم حبيبات الشوكولا. هادو خليتهم هكذاك طبيعيين كي كتشوفوا على هذا الشكل هذا. كانت هذه هي الوصفه ديالنا ديال اليوم. كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم، وكنتمنى انكم تجربوا هذا الشيء للوليدات لحقاش كيجي مزيون شكلا ومذاقا. كي كنقول لكم دائما شكرا لكم. ما تنساوش تبارطاجيو مع العائله والاحباب باش تعم الفائده. ونخليكم في امان الله وفيديو قادم ان شاء الله.